بس فضحتينا. شو اسوي؟ امي مو مثلا تروح مشيت مثلا جنبي اسمع. لا تصور، لا تصور. لا خلاص السلفان. هاي السالفة مالتك. لا ما عادي، ما هذا مسح شنو؟ مسح شنو؟ يقول لي مسحها. غير مباشر. السلام عليكم، شلونك؟ اسمعي انت بس لا تحكي، الله عليك، مو شوي تحكي ما تخلي يعني قبل بدون break، بدون break. اسمع اسمع اسمع، مثلا اليوم جينا نمشي عليكم. زين. امي تمشي لمن؟ لابويا. لا والله. خلنا اسولف وانت بعدين سولفي. يلا. امي شو تسوي له؟ والله يعني يقولون لها انت جاي برضاتك؟ تقول لهم اي والله انا جاي برضاتي. ليش تروح وياهم؟ اي. لان ابوي يتزوج. المهم بعدين شنو؟ بس تقول لهم والله هو شوية يعارك، طبعا ما يرضون. تقول لهم والله يعارك بالليل وعصبي ودائما ما ادري شنو هيك هذا، فهمتني؟ اي طبعا ما يرضون. والله ما قايله، وروح ابوك مال عمك حسن قال، وروح ابوك عمك حسن قال، والله مشيت له. انا كنت 96. اي. عندي كانت طفله شايلتها وكان اروح على الحويجه. تجين كان؟ لا رحت على الحويجه. يما ليش عصبي يا عمي؟ كان اصحابي يقول لي انت خبله عاقلة، انت شو اسوي؟ يا انا احبه. اي. اموت تحبين؟ عليك. اي والله اموت عليك. تريديني تروحين الله لأهلك؟ يرحمه. لو تاخذيني حرمه. لا والله ما اقدر افارجك. هو ايش قال لك؟ روحي لاهلك؟ اي وحق هذا اليوم انا رحت البيت الله. اي. قال لي تروح تريديني لو قلت له والله اريد. قال لو تروحين لاهلك لو اتزوج؟ عليه. قالت له okay. امي قالت لي امي ايش قالت؟ قالت بس شنو هي تروح تمشي بس بعدين بس هي طلع عيوبه. بالحكي تخرب. والله ما مخرب، هذا عمك حسن يتقشمر علي، والله ما مخرب عليه، الله شاهد. مشيت له على الحويجه. خطير. هي قالت له والله مشيت.